J'espère que vous allez bien, que je مزيان اموركم بخير. اليوم في هذه الفيديو جو نديكم لا دوزيام بارتي تاع FAQ باش نجاوب لي كيسيون تاعكم. لا بروميير بارتي الا ما شفتوهاش نخليكم اون بار دانفورماسيون اللي واش باش نجاوب لا دوزيام بارتي الا انتريسي باغيين تعرفوا لي ريبونس تاع لي كيسيون اللي سولوني البنات. بقى معايا حتى نبدا نجاوب على لي كيسيون ديالكم. غادي كيف ديما لي كيسيون غادي يبانوا لكم اون ميم طون في لا فيديو باش هكا تقراو معايا. الوغ كنت ريت لا ديرنيير فوا في بلا لي فيا باقي دو كيسيون نجاوب عليها. اول كيسيون شنو هي المدينه اللي تعجبك تعيشي فيها؟ الوغ صراحه ماشي زعما غتكون يعني جواب تقليدي اللي كلشي كيقولوه لا بديتي وهذا، مي فريمون نقول لكم انا باش كتعجبني وجده حيت حنايا ماشي مدينه كبيره كيما تاع كازا ولا هذا، يعني مدينه صغيره قداني كما كنقولوا، فيها من كل شيء. فيها يعني ما عندناش داك الروتين يعني خفيف او ميم طون ماشي ثقيل، يعني فريمون كما كنقولوا حدو قدو عجبني. ثاني حاجه اللي عندي في وجده واللي هناك فريمون كتعجبني انا بزاف واللي سافرت وما لقيتهاش يعني في المدن الاخرين، هو حنا عندنا السواق منظمين. انا نشرح لك. بحال مثلا حنايا الا بغينا مثلا نمشيو نشريو حوايج مثلا تاع الدار الماء عندك شي عندنا بلاصه سوق خاص ليه. بغينا نمشيو نشريو الكسوه عندنا سوق خاص بالكسوه. بغيتي تمشي تشري شحال تاع الرجال كاين سوق خاص بالرجال. بغيتي تشري العطريه بلاصه وحده فيها العطريه. بغيتي تشري مانيش عارفه شي حاجه للدار، يعني كل شيء عندنا منظم على حسب. بغيتي تصايبي التليفون تشري التليفون كاين سوق كامل غير هذا الشيء. فريمون عندنا هذا حاجه منظمه اللي فريمون كتعجبني. عندنا كيما قلت لكم كل حاجه شويه شويه، يعني هكا بليتو البلايص اللي هما خضراء فيك تجلسي شويه، فيك تداوي شويه، فيك تدوري شويه في لي كافي شويه، يعني كل حاجه شويه شويه فريمون قداني وعجباني والروتين تاعها كيعجبني فريمون. يعني سافرت ما كان انا بعدا كازا ما كنقبلها ستريس نتاعها فريمون ستريس. حنا عندنا داك الروتين كيما هو حدو قدو، يعني كاين البلايص اللي فريمون هكا كما كنقولوا فيهم الصخب وداك الشيء، وكاين البلايص اللي فريمون ترونكيل. هذا يعني انا بالنسبه ليا باش نعيشها يعني كان طريقه اللي كتعجبني، يعني صراحه وجده هي اللي تناسبني. كيسيون اخيره تاعها شحال بيجي اللي كتخسري في الشهر على المكياج واللباس تقريبا؟ الوغ صراحه ما عنديش زعما بيجي محدد بلي هذا البيجي غادي نخسرو يعني هذا الشهر، على حساب شنو كيكون خاصني، على حساب شنو كمل لي، على حساب شنو راه في خاطري نشري. فريمون دي فوا مثلا كنكون غاديه واخا ان شاء الله غير على القطن يعني القطن باش غادي نديماكي كتبقى جايبه معايا وجايه. دي فوا مثلا كنكون معوله نشري مكياج فريمون على حسابي، يعني داك النهار عاوتاني مزاجي المزاج كي داير الا كانت راشقه لي غير بعيدي ما تعطينيش كاع الفلوس ملي كتكون راشقه لي ما نعرفلك. المهم على حسب المزاج، كارها نبغي هكا جو مو في بليزير. المهم على حساب فريمون شنو خاصني، على حساب مزاجي وعلى حساب فريمون قلت لك على حساب شنو خاصني. حقاش انا ما مونطي يعني ما كنصرفش كما كنقولوا بزاف الصراحه، لا في اللبس لا في اي حاجه. كنحاول نكون ريزونابل، كنشري اللي خاصني ومره ضروري غادي نكخاكي مره بي اس واقيلا عيقت واخا باقي ليا بزاف د الاسئله، مي فرصه اخرى ان شاء الله. بيزو بالعكس بزاف ميرسي بوكو سولتيني لي كيسيون تاعك. ان شاء الله ملي تكون نوتر فاكيو نيزيت با انك تبوزي لي كيسيون ديالك. قلتو واش كتبغيني ولا كتحماقي ليا؟ كنموت عليك فريمون. انا عندي جوج تاع صحابات يعني انتيم خواتاتي كما كنحسبهم فريمون. هي كلتو مستحيله. ميرسي بزاف حبيبتي فاتي من اتس ماي شانل. حبيبتي كتحمقي ما شاء الله عليك، ربي يخليك حبيبه ديالي. انا بغيت نسولك شنو هما اللغات اللي كيعجبوك واللي كتمناي تعلميهم في المستقبل، والاماكن اللي كتمناي تزوري في المغرب وخارج المغرب، شنو ان شاء الله مهنه احلامك وكنتمنى لك التوفيق حبيبه ربي يخليك. على اول سؤال شنو هما اللغات اللي كيعجبوني واللي نبغي نتعلم؟ صراحه كنبغي نتعلم اول حاجه اللغات اللي كيكونوا عالميين اللي كنعرفوا لونغلي الفرنسي والاسبانيول. ماشي بلوتو حيت كيعجبوني ولكن نتمنى نتعلمهم، يعني حيت هما يعني متعارف عليهم نبغي نتعلمهم صراحه. سينو اللي يعجبوني بغيت نتعلمها هكا هي الكوريه والتركيه، حيت كنموت يعني في المسلسلات التركيه والكوريه، سورتو الكوريه بغيت نفهم ديك عامين، بغيت نفهم هذيك الطريقه تاع الهضره تاعهم، كنحس بلي كلماتهم متشابهين، بغيت نعرف راه الفرق، يعني نتمنى نتعلمهم ما نحتاج الترجمه وانا كنتفرج، يعني هذه كتكون حاجه مزيانه. تركيا الكوريه سورتو فوالا. سينو شنو الاماكن اللي كنتمنى نزور في المغرب؟ صح انا ما زرتش الشمال، نتمنى نزور الشمال، يعجبني بزاف. الا كنشوف لي فيديو ولا فوتو بغي بزاف نزور الشمال، ما زرتوش. وخارج المغرب لا، خارج المغرب في مديتيني، واول حاجه نبدا بكوريا ان شاء الله. مي سينو اي بلاصه جديده نبغي نمشي لها، حيت كلشي صراحه فيهم شي حاجه اللي هي سبيسيال وبغيت نشوف يعني شويه من بلاصه. الا غادي تكون شي حاجه حلمي انا نحققها كنشوف شويه من بلاصه، حيت انا عمري ما خرجت المغرب بين قوسين سينو فوالا. شنو هي ان شاء الله مهنه احلامك؟ انا شنو نبغي ندير؟
قلتها ديجا في الاف اكيو الاولى. صراحه شوفي بغيت يعني الخدمه اللي نخدمها ماشي خدمه اللي تكون فيها الروتين، غدا الصباح غادي نوض غادي ندير نفس الخدمه وبعدو العام الجاي وبعد 10 سنين. شي حاجه اللي فريمون كتحسي بلي كل نهار عندك شي حاجه كديرها جديده، حيت انا من الناس اللي عندي بزاف ديال الانرجي وكنبغي نفكر ونبغي يعني كل نهار يكون عندي شي حاجه اللي جديده نخدم عليها، يعني شي حاجه ما تكونش فيها الروتين غادي يكون مزيانه. وهذا شي حاجه هكا تاع الفاشن، شي حاجه تاع تكون هكا ديزاينر ولا شي حاجه غادي نكون ان شاء الله علاش لا، يعني حلم احلامنا غادي يكون تحقق. منى لا شين جورنال دون فوالي، تبارك الله عليك الفنون. ميرسي بوكو حبيبه. مي كيسيون، اول كيسيون كان métier aimerais-tu exercer؟ donc déjà جاوبت لي في لا كيسيون تاع فاتي. Deuxième question, tu peux te permettre de quitter ta vie pour partir dans une autre ville ou un autre pays pour études, mariage ou autre. donc واش نخرج على المدينه تاعي على شي غرض مثلا زواج ولا قرايه ولا شي حاجه اخرى. صراحه انا ما عنديش اوبسيون تاع لا، يعني ما كنقولش لا مثلا اول حاجه يعني كنقول لا. ما عنديش مشكل الا مثلا خارجه على شي غرض ولكن يكون محدود. مثلا غادي نخرج 3 سنين 4 سنين قبل ما نخرج يقولوا لي شحال خارجه 4 سنين 5 سنين على شي واحد حاجه اللي هي محدده، ما عنديش مشكل نكتشف نجرب. ما كنقولش يعني ما كنحكمش كما كنقولوا من الاول، نجرب سورتو الا كانت شي حاجه اللي غادي تعاوني من بعد ولا غادي تضيف لي شي حاجه مثلا قرايه ولا شي خدمه ولا مثلا عامين ولا 3 سنين يعني غادي نحتاجها وغادي تعاوني من بعد، ما عنديش مشكل. غير هو يعني ديما لا. دونك من الناس اللي لا يعني باش نخرج على يعني نخرج سورسو على بلادي غير هكا ديما لا، حيت انا من الناس كما قلت لك في لا كيسيون ديجا اللي زاوجت عليها من قبل. كنبغي نعيش بلوتو في البلاصه اللي عندي الراحه ديالي فيها ولا غادي نكون فيها هانيه كما كنقول. هذه اهم حاجه عندي، يعني تهضر مع ناس يفهموك، يفهموا لغتك، يفهموا تقاليدك، يفهموا تعرضيهم في شي حاجه اللي فريمون كتحسي بلي بنادم كيفهمك، ما هذاك التصادم في التقاليد وبنادم كيحكم عليك وبنادم لا. ديري الفولاغ نتاعك كيف بغيتي، تخرجي بالطوال كيف بغيتي، تلبسي اللي بغيتي. الافراح ملي كيكونوا كتحسي بلي بنادم كيحس معاك بنفس الطريقه. العياد هذا فريمون هذا شي حاجه اللي مهمه عندي بزاف. دونك فريمون ما نعرف يعني كتحسي بلي شي حد كيفهمك ولا ماشي اوبليج انك اشاك فوا تهضري بشي لغه نتاع شي حد غير باش يفهمك. نو ما نكونش فيها اليز، وانا ما نكونش في الحاجه اليز ما كنديرهاش. دونك الا مثلا قلت لي على شي غرض يعني فيها مصلحه ولا محدد ولا على واحد حاجه اللي هي باينه في وقت محدد ما عنديش مشكل نجرب. ما نحكمش قبل. اما ديما لا لان الاسباب اللي شرحتها من قبل الراحه نتاعي ولا نكون هانيه هذه اهم حاجه عندي، اهم حاجه. اخر كيسيون ديالها pourquoi tu as choisi l'univers YouTube. gros bisous à toi aussi ma chérie. alors علاش اختاريت يوتيوب؟ ديجا شرحت من قبل في لا بروميير بارتي، دونك نخليها لكم اون بعد انفورماسيون كيما قلت لكم باش تشوفوا. مي يعني باختصار جيمري بيان بارطاجي شي حاجه اللي كيما تعلمت من الناس نعلمها او لا نبارطاجيها مع الناس او لا بوتيتر نعاون شي حد في شي بلاصه في شي دقيقه. هذه اهم حاجه عندي. ثاني حاجه باسكو جيم سا سورتو حيت بحال اللي كنحس بحال اللي كنديفولا ولا بحال اللي كنخرج كاع ديك لينيرجي نيجاتيف اللي كتكون في الدنيا ولا كنخرجها يعني بواحد الطريقه اللي هي ايجابيه بلوس. هذه اهم حاجه. دونك كنحاول نقلب الحاجه الخايبه زينه، كندير شي حاجه اللي كتعجبني جو ماميز وانا كنديرها، جو ماميز وانا كنفيلمي وانا كنمونطي يعني شي حاجه اللي فريمون كتعجبني بزاف. دونك هذه اهم حاجه عندي، هو ان هذا البارطاج اللي كيكون اي فوالا. اي جي تري اوغوز ديجا لحقاش كنحس بلي البارطاج متبادل. اي ميرسي بزاف ليكم. Faiza Hiawi, la question est-ce que tu crois que tu es heureuse? Je suis de la part de Keltou. Merci beaucoup Habiba pour ta question, bienvenue. Alors la question d'Alek, est-ce que je crois que je suis heureuse? La solution est ما اللحظة ولا mais bon en général heureuse ça dépend صراحة على الكلمة ولا على la situation مهم. مي نقول لك يعني en général صراحة تعلمت في الدنيا اني الحاجه البسيطه اللي ابسط ما يكون تفرحني وابسط ما يكون يعني كنقولوا يعني كنكون فريمون عندي البليزير وانا كنديرها بالنشاط، كنديرها بالضحك، كنديرها وانا في الانرجي هكا. ما تعلمت فريمون ان واخا في الوقيته اللي كيكون فريمون يعني راه القمه كما كنقولوا نتاع الخوف ولا الواحد كيكون ديرونجي ولا اي يعني حاجه خايبه كيكون يحس بها كنكون راشقه عليه وكنفوتها. هذه اهم حاجه عندي. دونك اوغوز اون جينيرال وي ميم سي ما غاديش نكون راه غادي نكريها وغادي نولي اوغوز فوالا. كيسيون تاع فاتي فلور الحبيب. السلام زوينه. السؤال ديالي هو واش كتفكري تاخدي اليوتيوب مهنه ليك او مجرد هوايه، مع اني كنشوف انك تقدري تنجحي فيه لان عندك كل المقومات وبالتوفيق ليك. ميرسي بزاف حبيبه ربي يخليك. ميرسي على الكومونتير الزوين ديالك. سينو واش كنفكر ناخد يوتيوب مهنه ليا؟
كيما قلت لك اي فكره ما عنديش الجواب نتاعها سور بلاص حتى نجربها، ما يمكنش نحكم على الحاجه بلا ما ندير. نقدر نقول لك اليوم لا غدا تولي واه. دونك ما نحكمش على الحاجه قبل ما نجربها. اما الا جيت نجاوب يعني من دابا زعما شنو نعطيك فكره هكذا، كنبغي شي حاجه اللي كتكون مضمونه. يعني ما نقدرش نقول لك غادي نبدا دابا في يوتيوب كنركز فيها على انها ميتي وانني من البدايه لا باديها لا. كنقرا وغادي نكمل قرايتي لانني اهم حاجه عندي هي شي حاجه اللي تكون مضمونه. يعني يوتيوب ولا بيوتيوب ولا بلا يوتيوب نكون عايشه كما كنت شي حاجه. يعني خصني يكون داك لو زون تاع الكونفور نتاعي كاين. هذه اهم حاجه. نقرا نكمل قرايتي تكون عندي خدمه. سينو ابخي الا لقيت داكشي اللي غادي نقلب عليه في يوتيوب بيان سور ما عنديش مشكل. ما عرفناش شنو راح تخبي يعني من بعد، واش تنجح لي لاشين لا نحقق داكشي اللي بغيت. ما توكا انا اهم حاجه عندي هو انني واخا راني غادي نقرا وغادي نخدم هذا عندي داك كما كنقولوا الكوتي ديالي بوحدي ما غادي يفهموا غير انا والناس اللي كيتابعوني. انني كنبارطاجي داكشي اللي كنبغي. كنشعل الكاميرا كندير لي فيديو كنمونطي كندير شي حاجه اللي فريمون ديالي انا اللي كتعجبني ماشي كما كيديروها الاخرين. هذه اهم حاجه عندي. دونك غاديه في الطريق كما كنقولوا. كنحاول الماكسيموم فريمون انني ندير المجهود ديالي. دي فوا شحال من فيديو كنصورها داير ما كنبوستيهاش لحقاش ما كنشوفش فيها الكاليتي ولا ما كنشوفش فيها فريمون النيفو اللي كنقلب عليه. دونك كنحاول ندير الحاجه ديالي 100% نخدم يعني بواحد الطريقه اللي كنكون ساتيسفيت انا اول حاجه قبل ما كنقدمها يعني للناس ولا. دونك هذه اهم حاجه عندي. غاديه في الطريق يعني كما كنقولوا كنحاول الماكسيموم نعرف شنو ندير شي حاجه وانا راضيه عليها. مي سنو ابخي شنو غدرك ليا ولا شي حاجه مانيش عارفه. تقدر واه تقدر لا. اهم حاجه كما قلت نركز داك الكوتي اخر تاع الخدمه وتاع القرايه باش هكا نكون اليز في دو كا. الا جات الفرصه بوركوا با ما جاتش او ميم طون راني كندير شي حاجه اللي كتعجبني. كيسيون اخرى. السلام الغزاله عافاك بغيت شيفون دو طون زوين لا بو سيش. الوغ انا عندي دي فوا لا بو سيش عندي نورمال ولكن دي فوا عندي دي زون دو سيشخاس ولا دي فوا فريمون كنحس بلي ما كتكونش ايدغاتي. جربت نتاع فيتمي عجبني حيت لا تيكستور نتاعو بلوتو مزيان. دونك انا فريمون يعني الفون دو طون اللي كنجربها كنهضر لكم عليهم. اللي ما كنجربش كنحاول فريمون نقلب لكم عليهم. جربت نتاع فيتمي كنت كنديرو با مال دو فوا كيعجبني فريمون كيعجبني حيت ديجا لي في لا تيكستور نتاعو كيجي مع لا بوسيج كتحسي بلي كوميم ما كيخليش دوك لي زون دو سيشخيس سافا. سينو جربت واحد اخر نتاع لوريال مي ما خديتوش. كنت جربته في لا بارفومري عجبني حتى هو بزاف. نخليك لا فوتو ديالو هنايا فريمون جا معايا. مي صراحه ما عرفتش كيفاش جا. هو نتاع فلورمار. دونك فلورمار ما عرفتش نحط لكم لا فيديو نتاع قبل ولا من بعد. مي اون توكا شريت واحد الفون دو طون تاع فلورمار اللي عجبني بزاف. فريمون البنات فون دو طون اوف. ديجا هو اللي نديره اليوم. بزاف منكم كتسولوني على الفون دو طون اللي دايره. دونك هو تاع فلورمار نخلي لكم هنايا. لا تيكستور تاعو ملي كتشوفيه يعني كتقولي ما كيزيدش معايا. انا ملي شفتو قلت هذا ما يمكنش. ديجا انا البون تاعي دي فوا كتنشف كيفاش غادي يجي معايا مي با دو تو. مي كان ابليكيه فريمون عند واحد لا كوفرونس دو اوف. البنات اللي عندهم لاكني ولا اللي عندهم الحب فريمون اللي كيبغيو يدرقوه جو كونسي هاد الفون دو هذا بين قوسين. ديما ماشي اي حاجه اللي كتجي معايا ولا مع لابون تاعي راه 100% يجي معكم. نيستي با البنات انكم تجربوها. اي وحده كتسولني ديما كنقول لها سيري اول حاجه البارفيم غير جربيها. انا كنمشي كناخذ تيستر كنجربو هو الاول كنديرو في وجهي وكنشوف واش كيجي معايا. دونك هذا نيستي با يعني انا كنت تمشي تشوفوا اول حاجه بالبارفيم غير دوموندو يعطوك باش تيستي هكا وجربي في لابو تاعك اول حاجه واش يجي معاك. دونك هذه اهم حاجه. سينو كيما قلت هذا جا معايا فريمون بزاف. لا تيكستور نتاعو اوباكي فريمون كتشوفي كتقولي هذا ناشفه مي نو. من ابليكاتيه فريمون في لابو تاعي غزال بزاف كيدرق بزاف فريمون كيدرق بزاف. مابقيتش كنستعمل لا اونتي سيرم تالمو يعني كندرق بها بحال ما دايره والو كيدرق. ديجا انا هاد الحب صافا راه كيمشي مي فريمون كان عندي واحد الحبيبات ما نعاودلكمش ناري درقهم لي توب فريمون فون دو طون توب دو توب. دونك الا عندك لا بوسيج كيفي دي فوا يعني مشكله معليش يعني في كل وجه يعني غير في دي زون انايا ومرات كيما قلت لك. دونك نيست با انك تيستي هذا عند البارفيم وجربيه. سينو كاين هذا تاع لوريال اللي هضرت لكم عليه من قبل شوفيه حتى هو. دونك فوالا جيسبر انني فتك باللي كنعرف. البنات كانت هذه لا فيديو جيسبر بيان تكون عجبتكم. الا كان لو كان ما تنساوش انكم تلايكوا لا فيديو تخلي لي ان كومونتير سو لا فيديو ça fait plaisir. j'adore lire vos commentaires. تابوناو في ما chaîne et je suis très heureuse بكم vraiment. vous êtes de plus en plus nombreux sur ma chaîne. merci بزاف تفليكم. j'espère bien ان لا فيديو تكون عجبتكم et voilà. n'hésitez pas aussi انكم تابوناو في لي chaînes تاع البنات اللي خليت لكم كيما قلت لكم لو سين ديالهم هذا
حدا الكومونتير ديالهم. جو في دي لهم بيزو، تهلاو لفراسكم بزاف بزاف. تو مي ريزو سوسيو سون بار دانفورماسيون اي هنايا ولا هنايا دونك راه فشي بلاصه. سورتو سناب شات البنات جيسي دو بارطاجي افيك فو لو ماكسيموم، تعرفوا شي حوايج غير سناب شات. دونك فوالا البنات تاع سناب شات راهم فاهميني. سي vous êtes aussi دونك الا كتابعوني من سناب شات قولها لي اون كومونتير، بغيت نعرف. اي فوالا جو في دي لهم بيزو، تهلاو لفراسكم بزاف بزاف. لا بروشين.